اليوم المهمة ندخل المزاد ببدلة رجال اعمال. انا واخوي قررنا ندخل هاي الحفلة، دخلنا للغرفة لقينا صديقنا الثالث محسن ينتظرنا. قلت لك محسن مشتاق لك قلبي، شنو الخطة اليوم؟ قال الخطة اليوم ندخل للمزاد ونحاول نسرق هذا الصليب اللي موجودة داخله الخريطة مال الكنز مال ايفري. وهنا طلعت لهم الخريطة، قلت لهم باعوا هذا القصر لازم نفوت من هنا، بس اهم شغلة ندخل من هذا الباب. وفعلا اول شيء قررت انه ادخل بين الحشد واشوف هذا التمثال اللي بلكن اقدر اسرقه. دخلت لهذا الباب، لكن المشكلة لقيته مسدود، وهنا أنا لازم ابوق ال key card او المفتاح حتى اقدر ادخل لهذا الباب. وفجأة طلع هذا القرصون اللي شايل ال card مال المفتاح، وهنا أنا قررت انه اخمطه ال card من عنده، وكانت مهمة كلش صعبة. باوعت على جيبه، قررت ابوق من عنده المفتاح لكن تحرك، وهنا المحاولة الثانية ما اقدر افشل. فعلا مديت ايدي على جيبه على كيفي، قلبت.